اهلا وسهلا بقناة رورو Games. اليوم راح نلعب ساكورا. طبعا تغير شكلي او لا، تعرفوا خليه طفي النت، وراح نسوي اشي جديد اللي هو هحط كود ونشوف الحفلتين. اظن في حفلتين، ايوه. ثم نحط هاي، ايوه هيك، لا هيك، ايوه، ونحط الكود 811 665103630 41، لا wait، 3630، اها، بعدين 419. ايوه حفلة، حفلة number 1 اللي هنجيب الناس فيها. بس بحب اخليه ليل، خليه ليل احسن. حفلتين في ساكورا هيكون. ايوه هاي تاع ال park، الحديقة تغيرت، الحديقة تغيرت. ايوه إما. Okay، هون في اشي بنفتح؟ لا. Okay فوق. بنسوي طبل، بس ما بعرف ايش ما بسوي. هيهم الناس، وهي البنت اللي راح تقاتل هدول الأربعة. المفروض ما يكونوا هون عشان ما يخربوا علينا. Okay، وهي شو اسمه، هاي شو بدي احكي، الحفلة الثانية، الحديقة. وهي في اكل نشوي واكل وطنجرة. اي سكرت. ايوه في اكل هون كمان، وهون اظن حمام. ايوه انا بانيو وحمام. ايوه فهاي الحفلة الاولى. فكرت اشي هون، استنى بروح هون بجرب اشوف في اشي هون. هون لا، بس هيك منظر. Okay، وهون كراسي. Okay اظن بس هيك. ايوه كأنه بس هيك، مش مشكلة. فهلا بروح على الثاني. Okay، 5 7 1 6 5 1 0 3 6 2 8 3 1 9. Okay، ايوه، وهي الثاني. وتحكوا لي مين احلى. هاي الحفلة الثانية. اي okay، so فكرت بقدر اصف معها، فكرت تقدر، بس لا ما بقدر. هي خبصت. هي لا، again again again، استنوا. Okay ما في داعي نسوق. Okay هون بكون الوحوش، هون بكون في اكل، نقعد على الارض. هون حلويات واكل. كمان أكل أكل. هاي كانت ذرة. وهنا السيارات. I'm sorry، هذا متضايق منا. وهي تقدر تقعد فيها أظن. وحتى هاي، هاي ما بقدر استخدمه. وهاي بس هيك نشوف. عمل invisible، invisible. وين ال invisible؟ ايوه، هاي الاول. وهلا بحط الثاني وتحكوا لي مين احسن او مين احلى. ايوه، ف wait، هي okay. والاكل، الاكل مشكلة، الاكل اللي في برا المكان مش حلو، يعني هذا اشي مش حلو. ف okay، فانا هلا بروح هون، لا هون وهون، وبنحط الثاني. 8 1 1 6 5 1 0 3 6 30 4 1 9. أيوة، هي الأول. وترى okay، هي الثاني. وتحكوا مين أحلى أو يكون الأصلي. طلعوا. هيك تشوفوا، أو الأصلي اللي هو هاد. هو صح فاضي، مش حلو، يعطيك شعور الكآبة، بس مش مشكلة. وبس، وتشوفكم فيديو الجاي. Bye.